ازيكم عامل ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللي ما يعرفنيش، دي قناه يوميات ام ادم، انزلوا اشتركوا في القناه وحطوا لايك. قبل ما نبدا الفيديو نصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. هنجيب بقى كميه البطاطا اللي احنا عايزينها، هنقشرها كده بالمقشره. هنغسلها طبعا الاول غسله حلوه من الطين، وبعد كده هنقشرها بالمقشره. بعد كده بقى هنقطعها بالسمك اللي احنا عاوزينه. هنا بقى الفيديو هتلاقيه ناقص اللي هي الحته اللي هي قبل الاخيره ديت، لاني والله غصب عني اتمسحت. والله ولفيت عليها على الموبايل كله مش لاقيها وزعلت قوي. بس ان شاء الله انا هشرحها لكم وتمشوا عليها بنفس المقادير وتطلع معاكم كويس. هنا بعد ما اقطعها بالسمك اللي انتوا عاوزين، اللي انتوا عارفينه او اللي انتوا عاوزينه، ايه، هحط عليها كوبايه مج ميه او مجين. حطوا مجين ميه، او مج اللي هو الكبير دوت، اللي هو بتاع الشاي والنسكافيه والكلام ده. بعد كده هحط حوالي 4 معالق سكر، او 3 معالق لو مش بتحبوا الحاجه مسكره. وبعد كده هرفعها على النار، وبعد كده همسكها ههرسها. بعد بقى ما تتهرس هنجيب كيس كريم كراميل البودرة هنحطه، وبعد كده في الخلاط وعليه ريت اللبن وهنضربها. بعد كده هنصفيها ونرفعها على النار لحد ما ما تقلب حوالي 5 دقايق كده قلب. بعد كده هنحط الصوص في المجات او في بولات، وبعد كده ننزل عليها بالبطاطا وهي سخنه ونحطها حوالي ساعتين في الفريزر. وبعد ما نطلعها حوالي ساعتين من التلاجة، مش في الفريزر، عفوا في التلاجة حوالي ساعتين. وكده كده الكريم كراميل بيمسك على طول. اهي زي ما انتم شايفين بالشكل ده هتبقى ناعمه. وطبعا هنصفيها بعد ما نضربها في الخلاط، هنصفيها عشان بيبقى فيها شويه مكان البطاطا. وبعد كده بقى هنرفعها على النار حوالي 5 دقايق، ومش هنحط اي سكر خالص ولا فانيليا ولا اي حاجه. بس كده، يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. اشوفكم في فيديو جديد.